جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. يقول هذا السائل: أنا إمام وخطيب في أحد المساجد في بلادي، أقوم بقراءة كتاب التوحيد مع شرح الشيخ السعدي أو الشيخ الفوزان، فهل هذا العمل صحيح مع أنني لا أحمل مؤهل، لكن أردت الدعوة إلى الله وبيان التوحيد؟ ما دمت تنقل كلام العلماء، تقرأ لهم شرح الشيخ ابن سعدي في القول السديد، أو تقرأ لهم شرح الشيخ إمام الزمان الإمام الذي بذل نفسه للعلم الشيخ صالح الفوزان في إعانة المستفيد، أو تقرأ لهم شرح الإمام العلامة بن عثيمين رحمه الله في القول المفيد، أو تقرأ لهم شرح العلامة الشيخ صالح آل الشيخ في التمهيد، فأنت محسن واستمر بارك الله فيك. ولا تلتفت إلى المتنطعين الذين يقولون لك أين التزكية، فإن إيصال العلم النافع إلى الناس من غير جرأة على دين الله تزكية بنفسه. ماذا نريد أكثر من رجل نراه يجتهد في أن يوصل علم العلماء الربانيين إلى الناس في بلد قد لا يقبل فيه هذا الكلام، وليس عنده جرأة على دين الله، ولا يتشبع بما لم يعطى، ولا يتعالم، لكن يعلم الناس يقرأ لهم، والله إنه مزكى. وكما قال أهل العلم: إنما يحتاج إلى التزكية المجهول والمشبوه فقط. المجهول الذي لا نعرفه ولا نعرف حاله يحتاج تزكية، والمشبوه الذي نشتبه في أمره. أما من كان معروفا يدرس العلم الصافي ويقدر العلماء ولا يطعن في العلماء ولا بلحن القول، هذا مزكى معروف ما يحتاج إلى تزكية خاصة. ولو طالبنا كل طالب علم بتزكية من علماء بلده، ما أقول من كل مكان، من علماء بلده، لضيقنا طرق الخير، لأن الطلاب كثر والعلماء في كل بلد قلة. ومن الذي يعرف كل العلماء؟ أو من العالم الذي يعرف كل طلاب العلم في البلد؟ فكيف إذا ضيقنا الدائرة وقلنا لا، ما تصلح التزكية من علماء البلد، لا، لابد تزكية من علماء السعودية. من الذين سيحيط بهم علماء السعودية؟ نعم، من زكاها العلماء المعروفين، زكاها العلماء المعروفون في السعودية فهو مزكى، لكن هل يشترط أن يزكى منهم؟ والله لا، لا يشترط أن يزكى منهم، إلا إذا كان مجهولا أو مشبوها نطالبه بالتزكية، وإلا من كان معروفا بالعلم الصافي وعدم التعالم وعدم منازعة العلماء نشجعه ونأخذ على يده ونأمر الناس بالاستماع له، فهذه طرق الخير. ولا ينبغي أن نكون قطاعا للطرق لكن حماه للدين. ما نسمح لكل أحد بأن يدخل ويفسد على الناس. المجروح نبعده ونباعده ولا نقترب منه ولا نقربه من الناس. المجهول حتى يتضح أمره، المشبوه حتى يتضح أمره. أما الذي لم يجرحه العلماء وعرف بتعليم الناس العلم الصافي وينقل للناس كلام العلماء ولا يتعالم ولا يطعن في العلماء، فهذا مزكى مزكى مزكى. والله الذي يوقفه عن الدرس آثم، والذي يزهد الناس فيه آثم. الذي يأتي ويقول هذا ما درس عند المشايخ، هذا ما زكاه المشايخ، لا، وهو معروف على ما ذكرت أنا، ويزهد الناس فيه، هذا والله ما عرف الطريق الصحيح ولا سار على طريقة العلماء. فينبغي يا إخوة أن يتقي الله طلاب العلم في الدعوة في بلدانهم، وألا يكونوا قطاعا للطرق. وذكرت لكم مرة أمرا أبكاني، رجل أسلم من قرية ثم قبل في الجامعة الإسلامية وجاء ودرس في المعهد ودرس في الكلية السنة الأولى والسنة الثانية، ثم ذهب إلى بلده يريد أن يدعو أهل قريته إلى الإسلام. جاءه بعض الطلاب قالوا ما عندك تزكية، ما يجوز،
أعوذ بالله من الضلال. لا يجوز أن يفهم كلام العلماء على غير وجهه. العلماء حماة للدين، ولذلك قرروا مرارا وتكرارا أن الذي يحتاج إلى التزكية المجهول والمشبوه. أما المجروح هذا انتهى، لكن المجهول والمشبوه يحتاج إلى تزكية. فلا تكونوا قطاعا للطرق يا طلاب العلم. نعم.